كده سامعني؟ كده يا روعه. سامعني؟ سامعك. شايفني؟ شايفك هاي ما شاء الله. الله يبارك. يلا انا برضو شايفاك وسامعاك كده كويس. يلا احكي لي كركر ده بدو. كركر ده يا روعه صاحبنا طبعا معانا في السودان، عرفتي؟ هسه هو في مصر. كركر ده طبعا بيرقص في الزلط، العربات بتيجي ماشية تلقيه بيرقص قدام الناس كده بيتزاوغ، بيرقص كده داير ما يدور، عرفتي؟ انت غتيله صح؟ ها، واليوم ده قمنا مثلنا انا وكابوكي وكركر. انا قلت ايوه انا بس دي فرصة، قالوا لي بس انت تقول ابو الشفه. والله يا روعه الزول اللي انا اديته كف بعد التصوير لما قال لي يا اخوي الحاصل شنو؟ والله العظيم صدق قلت له والله ما عليه، جاب الصفة بس. يعني انت اصلا مغيوظ منه ولا شنو؟ اديته كف ليه يا كابوكي؟ ما قاعد ترقص كثير في الزلط، قلت له ما ترقص يا كم مرة قاعد اوريه. غازك غازك لانه بيرقص في الزلط مش؟ والله يا روعه كده باح. والله يا روعه يا والله يا حليلك يا بدر، انت انسان عسل والله يا اخي، انسان لطيف خالص خالص. الله يديك العافية يا اخويا. كنافه بالشطه الخضراء. ايوه ركز، عايز الكنافه الصح. تجينا جوار ابراج النعميه، كنافه حاوس شطه خضراء ملك السكريات كلها وباسطه صباعات. قلت لهم لما قالوا لي صباعات دي شنو يا زول؟ والله يا بدر انت لذيذ يا اخي. مرحبا فيها. قال لك قصة الضب دي، لكن الليلة ما حكاها 4 مرات. ده بيكون جاي دور. ده الناس جو يا داب شكلهم. السروال شنو؟ سروال شنو؟ والله ما عارفة. دقيقة، موقف محرج. لا لا ما افتح يا اخي. لا لا والله كلامات دي انا ما بعرفه والله. انا زول اخوان في الحياة ما داير كلام شيء اصله والله العظيم. زول ابو اولاد. العسكرية بتاني يا بدر القلعة وليه خليتها؟ انا اسفة ما المفروض اتدخل في حاجة زي دي، لكن يعني بس من باب السؤال لانه ما عندك جمهور بيكون داير يعرف، من باب الاستفسار ساي يعني. خليتها 200 والسبب اللي خلاك تخليها شنو؟ شنو؟ العسكرية عامة. انت كنت في الشرطة ولا في الجيش؟ انا في الشرطة، طيب اللي خلاك تخلي الشرطة شنو؟ واللي خلاك استقعدت 16 سنة. يعني لأسباب خاصة. اي نزلت بس. نزلت معاك ولا شنو؟ انت عمرك صغير لكن ابدا. اي انا مواليد 87. كيف نزلت معاش وانت 87؟ والله يا روعة ما معاش، نزلت بس استلمت حقوقي يعني. Okay. 16 سنة. اشتغلت في السجن؟ عليك الله روعة عرفت كيف؟ هو انت في زول قاعد يوريك تحت ولا شنو؟ اما في ناس بيكتبوا في التعليقات تحت قال لي يقول لي احكي لنا قصة السجن. ايوه صح، اشتغلت في السجن برضه، كان سايق الدفار بتاع السجن. والله قصصك صحتك قللك كثيرة خلاص. روعة في واحد ورا قال لي قاعد اشتري لك سمح، قال اي قول ما شاء الله يا دفاع، قول ما شاء الله. بتكون نايم فجأة كده تلقى روحك وقعت اتكومت في الأرض. عينه حارة. تكبيس يا شباب، تكبيس share. روعة. واحد قال لك روعة أختي. عند الناس. والله يا بدر يا حليلك، والله يا حليلك يا بدر، انت زول لذيذ شديد. تسلم تسلم يا غالية، تسلم كثير يا. على ما تحكي لي قصة معبر القلابات. انت اللي وراك من وين مشيت القلابات؟ احكي لي انا ما عارفه، انا بسمع من الناس بيقول لي يا روان انت ما عارفنا، انت مش عارف القلابات اصلا يا روان. انا ما بحب شخصيتك يا بدر، انا قاعد اسال منك على فكرة كل مرة اي زول بيقول لي انت شفتي بدر صاحبك، والله العظيم جد جد يا بدر، غير التعليقات انا دائما بقول لي ما شفتي بدر صاحبك الليلة عمل شنو، ما شفتي بدر، ونحن نقول لك انت ما شخصية طبعا فكاهيه، نحن بنضحك كلنا تلقانا.